Hello بنات، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تلقاكم la vidéo في احسن الاحوال. اليوم ريحه الانوثه، ريحه الفراوله، خصوصا في هذا الصيف والحرارة غتولي ساعة تعطي بريحه الفريز، ريحه الانوثة والنقاوه. ضروري اختي تكملي الفيديو حتى الاخر وتنوضي تصاوبيها، ضروري تصاوبيها ماشي غير تفرجي. انتعاش ضروري ضروري، اي بنت، اي بنيه، اي امراة، اي انثى تكون عندها هاد الوصفة هادي، هاد القرعة هادي ضروري اختي تكون عندك في الدوش ديالك. اول حاجة البنات غنحتاجوها هي الصابون، ضروري من اي صابون عندك، ماشي صابون الحجرة، صابون يكون عادي. هاد الوصفة ماشي ديال الحبة البنات، غير ديال الدوش، après douche، مورا الدوش كديري هاد الوصفة بحال ال gel douche. كما كديري ال gel douche غتحيدي ال gel douche وديري هذا، بديل gel douche، اولا غنصاوبو gel douche في الدار اختي. يلا تبعي الوصفة. كما كتشوفي معايا هنا خديت 3 ديال الصابونات، الحجم ديالهم شوية صغير. هاد الصابون البنات راه ماشي كبير، الحجم ديالو صغير، واللي عندها صابون شوية كبير تاخذ غير جوج، واللي عندها كبير بزاف تاخذ واحدة. ضروري من الصابون يكون عندك الصابون اللي كيكون رطب شوية كريمي كما كتشوفوا معايا، اي نوع عندك، ولكن ضروري يكون هاد النوع هذا، ما يكونش صابون الحجرة، ما يكونش صابون طاوس، يكون بحال هاد الصابون هذا. يمكن لك طيبي الماء وتخوي عليه، ويمكن لك تاخدي الموس كما غندير انا وتبداي تقطعي الفقرة ديال تقطيع الصابون، هي اللي كتعجبني انا، كيعجبني نقطع الصابون. شكون بحال البنات خليها لي في التعليق، ضروري كيعجبني في شي وصفه كنديرها فيها الصابون ما كنحكوش في الحكاكه وما كندوبوش direct بحال هكا، لا ضروري نجيب الموس ونبدا نقطع بحال هكا، بحال كيعطيني شوية واحد الاسترخاء، واحد الراحة نفسية في شكل ما عرفتش. شكون بحال البنات؟ واش كاين اللي مسطيه ولا كاين اللي بحالي؟ خليوها لي في التعاليق. اللي كتقطع الصابون وكيعجبها بحال هكا تخليها لي في التعليق لتحت، نحسبوا شحال من مسطيه معنا هنايا. ولكن البنات ما تنساوش اللي مازال ما اشتركاتش، وقفي اختي، وقفي الفيديو واشتركي هي الاولى، راه ما غتخسري والو. ضروري تشتركوا البنات من هنا للشهر الجاي ان شاء الله، وصفات واعرين وروتينات خطيرين، ضروري تكونوا حاضرين. ضروري اللي ما دارش اشتراك دير اشتراك وتفعل الجرس باش اي فيديو كنحطو يوصلها هي الاولى. كما كتشوفوا معايا البنات هنا من بعد ما قطعت الصابون ولعبت فيه مزيان مزيان، هنا غادي نجيب الماء اللي يكون فايض، ضروري انكم تفيضوها البنات، ماشي غير دافي، يكون فايض. ومن بعد غادي نخوي فيه هاد الصابون ونخليه. انا عندي هادي اللي قطعت فيها الصابون ديال الزاج، داكشي علاش خويتها خويت الصابون في الماء، نتوما غتخويو الماء فوق الصابون كيف كيف غيتخلطوا. غير انا بي هادي ديال الزاج وخفت نهرسها، داكشي علاش الا خويت فيها الماء طايب تقدر تهرس ونبقى لا وصفه لا. كما كتشوفوا معايا من بعد غنخلطو ونغطيه، نخليه على جنب حتى كيدفى، ومن بعد كنرجع ليه. بلا ما ديروه في الثلاجة، بلا ما حتى شي حاجة، خلوه غير في الكوزينة بحال هكا وخليوه على جنب حتى تساليو ليه وتساليو شغالكم. غتلقاوه طلق شوية، من بعد ما ترقد كما كتشوفوا معايا، ولا بحال كيتلصق، بحال ولا لزج كما كتشوفوا معايا، كتخلطيه كيبقى يذوب معاك. دابا البنات هنا شنو غادي ندير؟ غادي نجيب واحد نص سيترو اولا نص سيترو وشوية ديال الماء، هي اللي غنحتاج في هاد الوصفة هادي. غناخذ الخلاط وغنخوي فيها هاد الصابون هذا كما كتشوفوا معايا، وغنضيف ليها الماء مزيان مزيان ونبدا نطحن، نبقى نضيف الماء ونبدا نطحن. ولكن ضروري تضيفوا الماء يكون بارد من الثلاجة، ضروري الماء يكون من الثلاجة باش يعطيكم هذا القوام هذا. من بعد غنخوي كلشي في هاد الجيرة كما كتشوفوا معايا، نرجعو فيها. ومن بعد غادي نجيب العكر الفاسي البنات، اللي بغات دير العكر الفاسي ديرو، اللي ما بغاتش ماشي مشكل. انا هنا غير بغيت نستغل الفرصة، انا اي حاجة كنديرها كنستغل الفرصة، كنضيف ليها شوية ديال العكر الفاسي، شوية ديال النيله، اي حاجة كتفتح البشرة كنديرها. كما كتشوفوا معايا العكر الفاسي ما غاديش نديرو نيشان، غادي نخويه في واحد الزلافه صغيرة وغنخوي عليه واحد شوية ديال الماء، جوج معالق تقريبا ديال الماء، وغنخليه حتى يذوب على خاطرو مزيان مزيان. كما كتعرفوا، العكر الفاسي اللي درتو في الصابون ما غاديش يذوب مزيان، غيبقى شحال، غياخد مده طويلة عاد غيذوب. يمكن لكم تضيفوه نيشان وتخليوه، انا بغيت نقاد الوصفة دغيا دغيا نديرها في القرعة ونسالي منها، يعني داكشي علاش حاولت اني ندوب العكر الفاسي في الماء كما كتشوفوا على هذا الشكل، وغنخليه واحد شوية عاد غنضيفو على الخلطة. اما هنا البنات لكم الاختيار، يعني جيبوا اي روح ديال شي فاكهة كتعجبكم. انا هنا خديت ديال framboise البنات، واعرة واعرة كتسطيني ريحتها، خصوصا في هذا الصيف كتعطي واحد الريحة الروعة ديال الانوثة، يعني غير كتشميها كتحسي براسك بحال عايشه في كتحسي براسك بحال عايشه في كوكب زمردة. يعني اي حاجة فيها التوت اولا فيها الفرامبواز، شي حاجة هكا ديال سميتو كتبان ليا انا ديال البنات، يعني ريحه ديال الانوثة وديال البنات، كتعطيك واحد الريحة منعشه كتخليك بحال شي bébé صغير. كما كتشوفوا معايا كنخلط الريحة ديالها واعرة البنات، تمنى غير تاكلي منها شوية، واعرة واعرة واعرة. هنا البنات لكم الاختيار كما قلت لكم، انا هنا درت الفرامبواز، يمكن لك ديري اي روح ديال شي فاكهة بغيتيه، اولا اي عطر عندك، اولا مسك الطهارة اولا مسك الرمان، كل وحده دير اللي عجبها، يعني الريحة اللي بغيتي اختي ديريها هنا. هنا ليك الاختيار، ديري اللي عجبك، ما غاديش نقول لك ديري الفرامبواز، انا كيعجبني الفرامبواز ودرتو. صافي البنات هنا يعني غير الصابون ريحته راه واعرة، وضفنا عليه داك الفرامبواز، صافي كملت القضية. هنا ضروري ندير يديا، انا كيعجبني نحط يديا في الصابون ونبدا نخلط ونجلط كما كتشوفوا. كما قلت لكم كيعطي واحد الاحساس الروعة البنات، خطير كما كتشوفوا. صافي هذا هو القوام ديالو، غادي نخويه في شي قريعه. وهنا البنات عندي كريم مرطب غادي نصابو، وفي نفس الوقت الريحة ديالو واعرة حتى هو بالفرامبواز كما كتشوفوا معايا، ساهل ماهل. هنا درت هاد الكريم ديال شانسون، خويته في هاد البواطه وضفت عليه شوية ديال البودره ديال الاطفال، وغادي نضيف عليه شوية ديال الفازلين. هنا البنات تقطع ليا التصوير داكشي علاش هنا خويت وخلطت، عاد شفت باللي ما كيصورش التليفون. هنا غادي نضيف شوية ديال الفازلين كما كتشوفوا معايا، 2 معالق تقريبا، وغادي نخلط هاد الشيء مزيان مزيان. يعني هاد الكريمة هادي اللي غادي نصاوبو هادي يعني بحال قلتي مكملة لداك ال gel douche اللي صنعنا في الدار. يعني الوصفة الاولى كديريها في الدوش، ومن بعد ملي كتخرجي كتكمليها بهذا المرطب هذا، واعر البنات، مرطب ومورد في نفس الوقت، وكيعطي الريحة ديال الانوثة، الريحة ديال التوت والانتعاش. كما كتشوفوا هنا ضفت شوية ديال العكر الفاسي. هنا البنات العكر الفاسي ما تكثروش باش ما يخليش لكم داك اللوين اللي خايب، يعني داك اللون اللي معيق تحت القديمات ديالكم، بالعكس غيعطيكم واحد اللوين يعني وردي خفيف في الجسم ديالكم، واعر البنات. وبطبيعة الحال كنضيفوا شوية ديال الروح ديال الفرامبواز حتى هو، يعني مكمل الوصفة الاولى كما كتشوفوا، واعر البنات. غدوزي لي واحد الصيف ديال الانوثة منعش، ضروري اختي تنوضي دابا دابا ديريها. كما كتشوفوا معايا خلطت كلشي مزيان مزيان حتى عطاني هذا القوام هذا. وصافي البنات هذه هي الكريمة ديالنا واجدة، غادي نحتفظ بها يعني في شي بلاصة تكون باردة باش هكا كما يعني قد ما كانت البلاصة باردة قد ما كيعطي داك الروايح اولا دوك الكريمات كيخليو الريحة ديالهم تكون مركزه اكثر. يعني اللي عندها شي بارفان بغات الريحة ديالها تكون قوية تخليه في الثلاجة. كما كتشوفوا البنات خلطت هذا الشيء مزيان مزيان، والريحه ديالو بطبيعة الحال كتعطعط كما قلت لكم ريحه الانوثة ورطوبيه، ما نعاودش لكم. غير كريم جونسون راه يعني كيرطب الحليب ديال هاد المرطب هذا ديال جونسون، خطير في الترطيب، خصوصا ضفنا ليه بودره ديال الاطفال وفازلين الطبية. صافي راه دمار شامل البنات، كما كتشوفوا معايا راه غيبان لكم نتيجة من la vidéo. وهنا البنات شوفوا واحد الصدفة، هاد القلب كنهديه لكم البنات، غير رديت البال هاد البواطه هذه بغيت نسدها وانا يبان لي هاد القليب هذا، واخا ما مقادش مزيان ولكن هاد القلب كنهديه لكم البنات. ايوا البنات صافي هذا هو، هذه هي يعني الوصفة ديالنا او la crème ديالنا اللي غادي نبقاو نرطبوا الجسم ديالنا بها في هذا الصيف. لكل انثى، لكل بنيه، لكل امراة ضروري ضروري اختي العناية، والجسم ديالك يكون يعني العناية الداخلية قبل الخارجية، ماشي المكياج والزواق والحوايج ومن الداخل ما كايناش العناية. ضروري اختي تعتني براسك من الداخل هي الاولى، والريحه ديالك تكون كتعطعط من الداخل قبل برا. صافي البنات، كما كتشوفوا معايا في الليل غادي ندوش، يعني ضروري غنستعمل هاد الوصفة كما كتشوفوا، ضروري نصورها معكم. ما تدوش على l'emballage ديالي، هذه راه غير قرعه قديمة ديال واحد الكريم سالا ليا وعمرتها بهاد الوصفة، يعني كلشي من الدار، ما كاينش شي حاجة من برا. كما كتشوفوا معايا الدوش راه كتدخلي ليه يعني 3 المرات في النهار في هذا الصيف. شوفوا معايا القوام ديال الكريم ديالنا خطير البنات، والريحه كتعطعط. ضروري تجربوها البنات، ماشي ضروري ديروا الوصفة اللي درت انا، او عفوا النكهة اللي درت انا، او الريحة اللي درت. ديروا اي بارفان عجبكم، ديروا اي مسك ديال الطهارة، مسك الرمان، اي حاجة بغيتوها، اي حاجة كتعجبكم في هذا الصيف. المهم اختي ريحه الانوثة ما تحيدش منك، ضروري كل ما تبغي تدخلي الدوش. شوفي معايا الروا خطير البنات، كيعطي واحد الملمس خطير هذا الصابون بدل اللي شريت انا، واعر واعر. حاولوا انكم يعني تاخذوا الصابون اللي يكون شوية يعني اللون ديالو كيبان انه كريمي، والريحه ديالو تكون زوينة حتى هو، باش هكا الريحة تبقى يعني في الجسم ديالنا النهار كامل بلا ما تحيد. صافي البنات، كما كتشوفوا معايا هذه هي الوصفة ديال اليوم، خطيرة ديال البنات اللي بغاو البنات الانثوات النتوات، ما عرفتش كي غنسميها. المهم البنات ما تنساوش التعليق الزوينين ديالكم، les j'aime ديالكم، وبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم، وحاولوا تدعموني كثر كثر كثر. الشهر الجاي وصفات واعرين. bye.